بني آدم يحاول يأثر على نفسيتك. يا جماعة شو بس أنا نفسيتك بتأثر عليهم. أنا قلت لهم، أنا للناس قلت لهم أنا ما عندي أسرار. يعني سؤال هلا لا، كل بني آدم عنده أسر، كل بني آدم بغلط، كل بني آدم أول ما ممكن توجه لي هذا الحكي قلت لهم أنا ما ممكن عيب على شرفي ورجولتي، وعيب على اني اكون سند لهالاولاد اذا بفتح تمي ولا بفشي سر من اسرارها، وعندي كل سر بيهد جبل. خلص والله قلت لهم عيب علي. وكل ما كنت اضبط اعصابي كل ما كانوا يزيدوا اكثر. كل ما كنت ريتشو بدي اقول لك شغله، الرجال اذا بيفضح سر إنسانة كانت عايشة معه وبيوم من الأيام كانت على ذمته، اعذرني أحكي لك بهذا الكلام، عمره ما بكون رجال. طيب لأنه شرف أولاده من شرف الامرأة اللي كانت على ذمته. تماما. أنت وصفتي هذا الرجال وأم الأولاد، إذا طلع هذا الشيء شو بتوصفيها؟ بدك تحكي أنت وصفتي الرجل. الامرأة طلعت تشهر بالرجل اللي كان معاها. شوف أقول لك، الرجل يا ريتشو ربنا خلقه يختلف عن المرأة تماما. المرأة ربنا خلقها ضد الصدمات. إذا دعسته سيارة لا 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 لا، مش ضد الصدمات. بس الرجل قوة تحمله، قوة تحمله. شوف ربنا اللي قال، يعني ربنا بالشرع حلل لك 4، المرأة حلل لها 1 لأنه أعوذ بالله. استنى شوي ريتشو خليني أكمل. قوة تحمل الرجل أكثر من المرأة. يعني المرأة أحاسيسها كتير، المرأة حساسة.